السلام عليكم كبيدات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اموركم هانيه؟ نتمنى الفيديو ديالي يلقاكم في احسن الاحوال يا رب وفي صحة جيدة. فيديو جديد ونهار جديد نبداوه بالتفاؤل ونبداوه بالصلاة والسلام على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. والله يرحم موتانا والله يشافي مرضانا يا رب، والله يحقق لكم كل ما كتمناو في خاطركم يا ربي، امين. اليوم فيديو جديد، vlog عادي، غنشارك معكم نهار من نهارات اختكم رجاء في السفر. هنايا غادي نوجد ليا الفطور ديالي. كنحاول، شوفوا البنات، فاش كتحيدي عليك، كتبدلي عليك البلاصة اولا كتبدلي عليك داك الروتين اللي مولفه هو اللي كديري، حتى نفسيتك كتكون زوينه، حتى كتلقاي عندك الرغبة انك ديري بزاف الحوايج في حياتك وفي نهارك. يعني بدلوا الروتين اليومي اللي كديروه، حاولوا تبدلوا، واخا اي حاجه تبدلي بها، ما تبقايش غادية بنفس الروتين واخا تنقول لكم شي حاجة اللي انا براسي ما كنديرها زعما دائما. تعرفي نمشي نجلس في قهيوه، نشد غير براد ديال اتاي، نشوف غير الطبيعه، نشوف الخضوره، اولا نمشي مثلا غير ال gazon، نمشي غير ال gazon، ندي واحد الترموسه ديال القهوة ونمشي نجلس في ال gazon انا ووليداتي، نخليهم يلعبوا، انا نبقى نتامل ونشوف هذيك الطبيعة ونشم الهواء نقي. هكا راه كتبدلي النفسية ديالك، تبدلي الحيوط، تبدلي الوجوه اللي كتشوفي كل نهار، فوالله العظيم النفسية كتبدل وكتجدد وكتجي عاوتاني بطاقة جديدة وكتجي بنفسية جديدة وباغا ديري بزاف د الحوايج. فانا كنهضر معكم من تجربتي، واكيد حتى نتوما راكم مجربين هادشي، وماشي بالضرورة خصني نمشي شي بلاصة اللي واو ولا نمشي لشي بلاصة. تبدلي غير البلاصة اللي انت ساكنة فيها تمشي لبلاصه اخرى، تبدلي غير الجرده اللي مولفه كتجلسي فيها تجلسي في بلاصة اخرى، راك بخير وغتحسي براسك مرتاحة ونفسية جديده. والله العظيم كتبدلي الطاقه. الحاجة اللي سلبية نتفك منها ونبعد منها ونعطيها اتساع، نخوي قلبي من الحاجة الخايبه. الا كنحقد على شي حد نحاول نخلي راسي ما حاقده على حتى شي حد، لان فاش كتحقدي على شي حد راه انت اللي كتدمري نفسيتك وكتدمري صحتك. الا كنتي كتسامحي وتتقولي ما نحس حتى احساس تجاه هذاك الشخص اللي غادي يسممني ولا غادي يمرضني، ما نحس تجاهه حتى شي حاجه، نخوي قلبي ونحس راسي مرتاحة نهائيا من كل شيء، يعني نخلي راسي مرتاحه، حيت هذاك الاحساس ديال الحقد وديال السم راه تيخلي غير انت اللي مريضه في حياتك. هذه راه موجهه، هاد الهضرة موجهة لبزاف ديال الناس اللي فعلا كيمرضوا حياتهم بناس اخرين اللي هما عايشين حياتهم وغاديين مستمرين وهما تيمرضوا. كنقول لكم رفقا بقلوبكم والله. صافي ما نحقد على حد وما نعمرش قلبي بشي حاجة اللي نخوي ديك الطاقة الخايبه، نحيدها مني ونعيش بخير وعلى خير. ما نبغي ما انا ما قلتش لك سير بغي هذاك الشخص، ما تبغيه ما تكرهه، خلي ما عندك حتى شي احساس. نمشي نشوف الطبيعه، نشوف البحر، نشوف الطويرات، نمشي نتامل انا في الغريسات، غير في الوريضات ونتامل فيهم، ماشي بالضرورة نمشي لشي بلاصة اللي نخسر فيها الفلوس ولا ندير فيها شي حاجة اللي زعما واو. راه اي حاجة ممكن نبدل انا داك الروتين ديال كنصبن، كنصيق، كنطيب، كنشوف فلانه، كنتصادع مع فلانه، كنهضر انا وفلانه على فلان، فهمتوني؟ هادشي والله العظيم فاش تتبدليه راه تحسي بنفسية جديده، طاقة جديده. تمشي نجلس في قهوه، تقول لي ما عندي حتى شي واحد اللي نجلس معاه، ما نجلس مع حتى واحد، نجلس مع راسي، نجلس غير بوحدي مع راسي وبخير، نسمع موسيقى، نسمع قران، داكشي اللي انا كنرتاح فيه ونتصنت لعظامي وما نبقاش مرضى راسي بحياة الاخرين. كتحسي براسك مزيان ومرتاحه، وكل ما كانت نيتك زوينة كل ما ربي كيرزقك، كل ما ربي كيجيب لك الرزق اللي ما كتعرفوش منين كيجيك. زعما صفي نيتك تلقى حوايج زوينين في حياتك ان شاء الله. خلينا من هاد المقدمة الطويلة العريضة اللي درت لكم، ولكن والله العظيم عطيتكم شي حاجة من القلب، شي حاجة اللي فعلا فعلا تنفعكم، ديروا بها غتنفعكم، ما تبقاوش هازين في قلبكم لشي واحد شي احساس خايب نهائي. الا ما قدرتيش تبغيه ما تكرهوش، ما تحقد عليه، ما تفكر فيه، ما حتى شي حاجة. نصيحة من القلب للقلب. نتمنى حبابي الفيديو ديالي يعجبكم ونخليكم مع الفيديو حتى نرجع لكم. ما ابتسام. صافي نطلع بحالي. ترتاحي. واش غدي هكا نجيبهم؟ كيف خفت. فين هو السوق؟ صافي طلعت من الماء، غادي نطلع باش ندوش. انا وليت صافي. دابا غادي يسدوا la piscine، غادي نطلع نغسل. دابا حبيباتي خارجه باش غادي نمشي نتعشى، وانتم معايا. ودابا راه خرجت باش غادي نتعشاو، وبغيت نشير لهاد ال restaurant الزوينة اللي تعشينا فيها، فنه ما شاء الله، service غزال، يعني قليل فين كتلقاها كاملة مكموله، service غزال ما شاء الله، الماكلة بنينه بنينه بصح بنينه. صراحة فاش شفت الموني بان لي زعما ما فيهش شي حاجة كثيرة وداكشي زعما اللي ممكن اختيارات زعما كثيرة، ولكن داكشي اللي كاين وطلبناه راه رائع. les sauces داكشي مضبوط وزوين، فن، les salades فنين ما شاء الله فنه. سميت ال restaurant في اكادير فيتاميكس، سميت في البلاصة بالضبط في اكادير باي. المهم هادي البنات اللي كاينين تما وباغيين يمشيو لشي بلاصة اللي ياكلوا فيها شي حاجة بنينه وزوينه و service، يعني ما كيعطلوا عليك الماكلة ما حتى شي حاجة، داكشي غادي عندهم زوين. وتبارك الله على ال gérant ديالها ما شاء الله، يعني كانت كلشي هو هذاك ورائع، الله يعطيهم الصحة. فقط هذه اشارة لهاد البلاصة، غير الا كانوا البنات تما وباغيين يستافدوا كيبغيو يعرفوا وجهات، هادي راها زوينة، المهم سيروا جربوها على حسابي.